السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لي صدری ويسر لي امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقهوا قولی وقل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا۔ ایک مریضہ میرے پاس علاج کے لیے آئی، چونکہ میں عملیات کا وظائف کا کام بھی کرتا ہوں اور میری اس کے ساتھ ساتھ میڈیکل پریکٹس بھی ہے۔ بیسیکلی میں ڈاکٹر ہوں، تو میرے پاس وہ مریض لایا گیا، اس کا سارا جسم جو تھا وہ خارش کی وجہ سے ایسے کہہ سکتے ہیں کہ وہ گل سا گیا تھا۔ تو میں نے اس کو دیکھا، میڈیسن کے متعلق سوچا، لیکن میں نے اس کو تشخیص کرنا شروع کی کہ آپ کا یہ معاملہ کب پیدا ہوا، کیسے پیدا ہوا۔ تو اس نے سوچتے سوچتے کہا کہ میں نے نا ایک سانپ دیکھا تھا، تو وہ سانپ جو تھا وہ میں نے کہا کہ اس کو مار دو، میں قریب ہی کھڑی تھی، وہ سانپ مار دیا۔ تو کچھ دیر کے بعد ہی مجھے نا سارے جسم کے اوپر ایچنگ ہونا شروع ہو گئی، یعنی خارش ہونا شروع ہو گئی۔ اس کے بعد یہ بگڑتی ہی گئی۔ جب بھی ہم کسی ڈاکٹر کے پاس گئے ہیں تو ہم نے اس سانپ کا حوالہ دیا کہ وہ سانپ مارا تھا، کہیں اس کا زہر تو اثر انداز نہیں کر گیا۔ لوگ اس کو مد نظر رکھ کے ہی اس کی ٹریٹمنٹ کرتے رہے۔ تو میں نے اس کو سوچا کہ اس کو تو مسئلہ یہ نہیں ہے، یہ تو جنات کا مسئلہ ہے اس کا، کہ چونکہ سانپ جو ہوتے ہیں وہ اکثر جنات سانپ کی شکل اختیار کر لیتے ہیں اور کالے کتے کی شکل بھی اختیار کر لیتے ہیں۔ سانپ سیاہ رنگ کا اکثر جو ہوتا ہے وہ جنات ہی ہوتے ہیں اکثر، اور اس لیے جب بھی آپ کو کہیں سانپ نظر آئے تو اس سے مخاطب ہو کر کہو کہ اگر تو سانپ ہے تو جن ہے تو گھر سے بھاگ جا، اگر تو سانپ ہے تو تجھے مار دیا جائے گا۔ تو اگر وہ جن ہوگا تو وہ فوراً ہی بھاگ جائے گا، چونکہ وہ جب اپنی شکل بدلتا ہے تو وہ اسی جگہ پر دوبارہ جاتا ہے، تو وہ اپنی شکل میں آتا ہے۔ جب وہ سانپ کی شکل میں ہوتا ہے یا کتے کی شکل میں ہوتا ہے جن، تو وہ اس کے پاس طاقت بھی وہی ہوتی ہے جو کتے اور جن کے پاس ہوتی ہے، سانپ کے پاس ہوتی ہے۔ جب سانپ کی شکل میں اس جن کو مار دیا جائے گا یا کتے کی شکل میں اس جن کو مار دیا جائے گا، تو اس کے جو خاندان والے ہوتے ہیں ان کی بہت بڑی لمبی عمریں ہوتی ہیں اور ان کے بہت بڑے بڑے خاندان ہوتے ہیں۔ وہ پیچھے سے پھر حملہ آور ہوتے ہیں اس مریض کے اوپر، اس خاندان کے اوپر۔ وہ ان کو پھر تنگ کرتے ہیں، ذلیل و خوار کرتے ہیں، مختلف بیماریوں میں مبتلا کرتے ہیں، مختلف تکالیف آزمائشوں میں ان کو مبتلا کرتے ہیں۔ یہ مسئلہ ان کے ساتھ تھا۔ اس کو میں نے مد نظر رکھتے ہوئے مناسب سمجھا کہ اس کے اوپر میں ویڈیو بھی بنا دوں تاکہ لوگوں کو آگاہی ہو جائے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اور بھی علامت ہوتی ہیں کہ آپ کو اچانک خارش شروع ہو جانا، جسم کا پیلا پڑ جانا اور جسم کے اوپر دھبے سے نظر آنا، ڈراؤنے خواب آنے شروع ہو جانے، رات کو ڈر آنا، اکیلے رہنے سے ڈرنا، ایسی علامات ہو جاتی ہیں کہ اچانک بیٹھے بیٹھے آپ کا چکر آنے شروع ہو جاتے ہیں، جسم پیلا ہٹ پہ ہو جاتا ہے اور ایسے محسوس ہوتا ہے جیسے جسم کے اندر سکت ہی نہیں ہے، کمزوری اتنی زیادہ شدید قسم کی ہو جاتی ہے کہ مریض اور فیملی والے پریشان ہو جاتے ہیں۔ دوستو، یہ جادو جنات ہی ہوتے ہیں جو آپ کے اوپر اثر انداز ہو کر اور اس قسم کا کوئی واقعہ بھی آپ کے ساتھ ہو سکتا ہے۔ تو اس کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ آپ نے اپنا علاج اس طرح کرنا ہے کہ آپ نے بیری کے پتے لے لینے ہیں، 7 لے لیں، 14 لے لیں، 21 لے لیں، 28 لے لیں۔ میں دوبارہ ریپیٹ کر دیتا ہوں، 7، 14، 21، 28، یعنی 7، 14، 21، 28 پتے لے لیں۔ ان کو اچھی طرح دھو لیں، دھو کر پانی کے اندر ڈال لیں، ڈال کر اس سے ہفتے کے اندر 2-3 دفعہ آپ نے غسل کرنا ہے اور اس پانی کو آپ نے گرم نہیں کرنا۔ اس کے اندر اچھی طرح وہ پتے پھینک دینے، تھوڑی دیر پڑے رہیں، اس کو تھوڑا سا ہلا لیں تاکہ وہ اپنا اثر اس کے اندر چھوڑ دیں پانی کے اندر، اس کے ساتھ آپ غسل کریں۔ اور دوسرا یہ کہ آپ نے یہ وظیفہ اس کے ساتھ، اس کے اوپر آپ نے کچھ نہیں پڑھنا، نہ بیری کے پتوں کے اوپر آپ نے پڑھنا ہے، نہ آپ نے پانی کے اوپر کچھ پڑھنا ہے۔ آپ نے اس کے علاوہ یہ وظیفہ کرنا ہے۔ اگر آپ خود کر سکتے تو بہت اچھی بات ہے، کسی رشتہ دار کو کہہ لیں، بھائی بیٹے کو، بہن کو، کسی بھی اپنے عزیز کو کہہ لیں کہ وہ آپ کو یہ پڑھ کر دم کر دے، تو انشاءاللہ آپ ٹھیک ہونا شروع ہو جائیں گے۔ یہ 7 دن آپ نے یہ عمل کرنا ہے۔ اول آخر آپ نے درود شریف پڑھنا ہے، 7 دفعہ سورۃ فاتحہ، 7 دفعہ آیت الکرسی اور 7 دفعہ آپ نے سورہ بقرہ کی آخری آیات پڑھنی ہے اور 7 دفعہ ہی آپ نے سورۃ
फ़लक और सूरत नास 7 दफ़ा पढ़नी है। इसके बाद फिर आपने 3 दफ़ा दुरूद इब्राहिम ने यानी नमाज वाला दुरूद पढ़ना है और अपने हाथों के ऊपर आपने थुतकार लेना है और सारे हाथों के ऊपर आपने वो जिस्म के ऊपर हाथ फेर लेने हैं। अगर आपको नहीं आता तो मैं इसको तिलावत कर देता हूँ, इसको सुने और इसी तरह अपने हाथों के ऊपर थुतकार लें और अपने पूरे जिस्म के ऊपर इनको फेर लें। 7 दिन तक ये मुसलसल अमल करें, इंशाल्लाह आप ठीक हो जाएगा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس
قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد